زعما عرفتي بدات غنمصهم ونجبدو منهم حليب بيتيتيزا، حليب بيتيتيزا. مشينا كنداوي مع الدراري على واحد الشركة ديال الحليب نديرها سميتها حليب بيتيتيزا، وغادي نخرج شيبس. اقسم بالله العلي العظيم اختي شيماء، وبغيت نفرحك بهذا الخبر. كي جاك؟ الله يسهل عليك. حليب سميتو حليب بيتيتيزا، ماشي جوده سونترال. اشنو هاد الجودة؟ لا مجوله اختي شينا ونتسامح، ولا باقي عايرتك الله يلقى لي وبغيت لي الحبس وتولي بحال اختي وشي نهار نتصاحب. حلفتي؟ اقسم، ولكن انت تتواعديني بحال اختي وما نقللش عليك الحياة، وشي نهار لا جا ال feeling شي اغنية فكراتك فيا حتى انا نجي نقول لك لا لا لا. ومع الوقت، مع الوقت المهم مع الوقت شينا وثيقي فيا مرة في حياتك حتى انا تفكري حنان الخضر، ريم فكري، هيفاء وهبي، تفكري الدريات راه كيموتوا عليا. الله يسهل عليك. ومهم مع الوقت شينا وشوية راه شوفي غتولي تستري، غادي نلبسها لك شي حاجة. شينا كاري خير كلامي ما قل ودل. الياس دابا شنو بغيت؟ يلا بدينا صافي، يلا صيفط لي الجولة الله يحفظك كيجيني سبع. صيفطها انت. باغي نسكر غدا والله ما كنعرف، لا كنت كنعرف الله يعطيني صدرك غدا ان شاء الله نفيق نلقى عندي بزاز قد ديال بزازلك وراجل وشو قداش عليك. الياس راه كتخسر. وهادي بغيتها تصوري، يلا نفيق نلقى بزاز الكبار اش من حياء فيا ونخرج قدام الناس وفي stream. سي لا حلفه خايبة والله ما كنعرف. صيفط لي اختي شينا وما ندوزكش. صيفطها انت. كيموتوا عليا الدريات والتاشينه قدامك كنولي بحال كافي في البونتوج ديال البارسا، اقسم بالله واحد الاداب كيولي فيا قدامك. صيفط لي واحد الغوند خنهضر والله الا والله ما كنعرف شي، حلفت لك بالله. اقسم بالله الا كتعرف صيفطها انت. لا كنت كنعرف الله يعطيني ال cancer. الله يستر. حيت كتموت عليا خفت عليا. المهم بعد العلامات كيبانوا كي دايرة شينا. لا ماشي بعد العلامات كيبانوا الله يستر. شينا انا راه ظريف، واخا تشوفيني وما كتحكميش عليا. انا ظريف. اقسم بالله زعما في الواقع سولي مونينيكس تلاقيت معاه في مازاكو ما سلمتش عليه، كيميتا حتى هي ما سلمتش عليها، حتى هي تلاحت باستني. علاش كتكذب؟ علاش كتكذب؟ والله الا خسرت 70 مليون ديك الليلة فاش كانت جسد مجرد، خسرت 70 مليون في كازي. على 70 مليون كانوا عندي جوج سويتشات، والله الا جوج سويتشات وربعه ديال امير صاحبي تا هو كان واخدهم. قال لي 70 مليون ديك الليلة، 70 مليون و30 مليون غا شراب. قلت لها سكيري انا مسخوط ولدي عرفت شحال ديال الفلوس، اقسم بالله كيميطا 30 مليون غا شربتي بها. كيميطا راه قلت لها اجي دخلي sweat صحابي باغي نغتصب، قالت لي لا لا صحابي كنكذب، وانا راه من نيتي باغي ندخل سويتي وداك مونيكس عارف ما يدير لا والو، انا باغي ها يدخلوا ها ما شدوا الطريق بالليل. تصوري بنادم واخا يكون في الوعي ديالو شي انا اقسم بالله راه خرج راه نورو ما خسرهاش، قالت 70 مليون حتى والله الا كنخسر فلوس. شوفي والله الا كنخسر فلوس سولي عليها، اقسم بالله انا مسخط الوالدين نخسر الفلوس. انا راه الناس مصدومين فيا الفوق في الدولة، قال لك هذا كيفاش عطا. شوفي شينا نسولك سؤال وديري براسك ما كتحملينيش وجاوبيني بصراحة، عمر شي influenceur مغربي عطى 15 مليون من جيبو من مالو الخاص لشي جمعية؟ لا انا هادي شوف ما نجيش معاك، انا هادي انا ما جايش معاك في هادي، ولكن صبري المال كي دارها دارها بزاف المرات. وسرق المال كيسرق. اذا هذا جانب زوين، هذا جانب زوين. شكرا شينا. لا لا يخطيك شينا، ماشي باش كون زي معاه ولا شي حاجة، لا لا بصح. ولكن كي دار طاحت لك السنة الياس. مع دابا انا بديت خدام في ستريمات ما كنصحاش، ولا كنت ما ساحيش البنج ما غيشدش فيا، غنتوعد ملي غادا تورد ليا السنة وقال طاحت خليها طايحة، حيت دابا انا ما ساحيش هاد الشهر كله ما نسحاش بقى ما يتشاف. كيفاش ما تسحاش دابا انت ما ساحيش؟ ناعس. لا زعما ما ساحيش، ما عنديش مساحة فين نخرج للزنقه وداكشي، قلت بلا ما نصاوب السنة. ولكن راه كلشي على القنين فات، راه هذا راه طبيعي نجرحك ولا شي حاجة، ما كيخدموش السنان ها القنان. انا دويت معاك على واحد الموضوع ديال وحده اخرى سولتني في commentaire، ماشي عليك تصارع انا عادي طاحت نركب. اش تخدم بالقنين فات؟ خلينا نحترمك السيدة، والله الا راك عجبتيني خليني بحال اختي كنحترمك. صيفطوا شي زرافة الله يرحم الوالدين. شينا والله الا بلي ضحك الدنيا. اخبارك في الحلقة الاخرى غنتزوج بك، راه انت ما عارفاش، قلت لك في الحلقة الاخرى وغنولي رئيس حكومة. شي فيلم هذا والله حتى في الحلقة الاخرى غنتزوج بك ونولي رئيس حكومة، تبقاي تجي تبان عقلي انا. علاش ما تزوجتيش بصح؟ علاش ما تزوجتش؟ انا لا ما كنتيش شتي ولا شي دريه بحالك ناوي حتى ل 50 عام. ما عندك ما دير بالزواج تبقى بحال هكا. لا قلت زعما متعه اخرى، فهمتي؟ متعه اخرى ورا 50 عام تولي تسقي الجرده هكا ويبقى ينوض لك شوية بزز، والمراة تاهي عندها شي 49 عام تاهي باش ما تكون تاهي بردت، وتبقى غادي معاه. ولا جبتو شي وليد مرحبا، ما جبتوش من الخير يا ربي، وكانه ولدكم، ومن يموت نكتب لي داكشي كامل. شحال عندك مع الياس؟ عندي 27 عام. مازال باقي شي شوية، باقي صغير. راه وقفوا لي عمري، انا وقف لي في 2022. واش عندك 7؟ ما عندوش 27 كي والله حتى في 2022 كانت عندي 27. الله يعطينيك السيد، اقسم بالله لا والله تا والله تا عندي 27 سنة. انا ما كاينلاش نكذب عليك انا اختي، انت بحال اختي، انت واخا عارفك كبيرة عليا وداك الشيء، ولكن راه كنبغيك. انا كبيرة عليك، انا داخله في 34. انا راه لا عشتي معايا راه تعيشي في فيلا فخامة. كيقولوا لي عنده 31، عنده 31. تيمالو مصطفى الصعب، تيمالو يوسف انور، تيمالو حريمات. تيسير انا عندي 27 راه باقي الشباب، اقسم بالله. مالك ما غتوصلش ل 30 و 31؟ غنوصل لها ولكن بمزازي. انا مثلا عندي 27 من 2022، انا موقفها في 27، شغلهم فيا غيبداو يتحاسبوا معايا، وقفتها في 27، بغيت نبقى في 27. اش كتشعلي؟ اش كتشعلي؟ ضفارك كدير لي شي سحور، كدير لي شي سحور. وحيت هادي من هذا وكنهرس فيها. اختي شينا ما كنتيقش. ولا ما ندير سحور. لا راه ما اللايف تقدري ترشي شي حاجة ولا تنتفي لي شعري ولا راه دايرتي واحد ختنا هذيك انت، ولكن لا والله هادي راه هضره راه ماشي شينا. انت راه زعما راه من غيرك راه ما كاينش. ربحتينا الياس. ربحنا المغرب بجوج. اش ربحت؟ علقوا لي ميدالية. انت اللي ربحتي يا شينا، رباحي رباحك، ولادك ولادي، وعائلتك عائلتي، وانت بحال اختي حتى لدابا، وغيكونوا متغيرات ثقي بيا ان شاء الله. عارفه انا كتشوفيني كي واخا beau gosse وداكشي ما كنبقاش ديما مع البنات وداكشي، الخدمة خدمة، الخدمة خدمة، وداكشي الاخر سرية تامة. دابا الياس واش عندك شي صاحبتك ولا والو؟ والله ما مصاحب، ماني تخاصمت مع جنة ما تصاحبتش. لا حنت جنة كنبغيها. باقي كتبغيها؟ لا. وسير رجع ليها راك باقي كتبغيها. لا ديك النهار عيطت عليها، جات من فرنسا، قطعت لها الطيارة، جات خديت لها 3 ايام في مازاغون، بقيت عليها انا جاي انا جاي انا جاي انا جاي، ما جيتش. بينت لها بان داك الانسان اللي في 2014 خليتيه كيتسنى في مراكش، ها هو ردها لك في 2022 وخدا لك suite في مازاغون 3 ايام وانت كتسناي. من بعد قال لك راه بعدا خديتي ليها ال suite بعدا. ايوا لا راه جبر الضرر، راه بينت راسي واعر. suite خديتو لها ب 3 مليون ليلة، وصيفطتها كتنخصص، صيفطت لي فيديو كتبكي، قلت لها يا بنت الباغية، قلت لها انا ملي كنت كنبكي في 2014 وباغي نحرق فين كنتي؟ سدير ضحكي في سدير، ضحكي في غنضحك صافي. ما كنبغي دابا حتى دريه، دابا غنحكم عليك وصافي. صافي المرة الجاية ابوسه. ما طلعت ماشي هنا حتى الانستغرام نهضروا ليهم ابري، باغي نخوي عليك باطل بحال البارح قلت لك كتعيطي لي بركة من الكذوبه الياس. انا عندي لا faux compte ديالك والله حتى هي كنتي ما مصاحباش اشينا. شكون قالها لك؟ قالها لي قلبي. ما تبقاش كذبها الياس، راه الناس كتسيق هادشي. سينا والله الا كتموتي عليا بالله. وثيقي بيا من شحال هادي. واش حيرك ارتباط عرفتي؟ راه شتي هكا نبدا ندوي انا وياك مثلا، خلي داكشي ديال التصارع. لا في restaurant كنشرب الروج، عرفتي ندير لك شعيرك ونهبط لك شعيرك. والله يا شينا تقول هذا هو الراجل، ثقي فيا يا شينا، عرفتي غتحسي بقلبك كيضرب. غنشري طوموبيل، غنشري طوموبيل ب 120 مليون. صحتك. الشيء اللي عبد سعيدة شرف موديل 2023، انا غنشري موديل 2025 ب 120 مليون، غنجيبها من ميريكان اقسم بالله شينا. ولكن عادي نطلع عليها الدريات نفسد فيها، راه عادي. نفسد فيها حيت ادم دابا خويا عنده طوموبيل، انا كنهزها ليه، حيت دابا انا ما عنديش فلوس، ما عنديش طوموبيل، كنهزها لي بانت لي شي بنت ولا ما عندكش فلوس وباغي تجيب طوموبيل 120 مليون. ما فهمتش، ما عنديش لا جاية، لا جاية. حلمت بحنش، حلمه هذه. الحنش هو الرزق، حلمت بالرزق جاي غناخذ طوموبيل ب 120 مليون. خفت يحزوني المغاربة، اش بان لك تيبلاش؟ كتحلم بالحنش هو الرزق؟ قول والله. قال لي جدي راه كنحلم بالحنش ويولي اكبر بائع دجاج، وهو اللي اخترع الدجاج الرومي، ماشي البلدي، الرومي هو اللي اخترع، هو اللي خرج دكاله.